السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ اذا نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. فان شاء الله في هذا لا فيديو هذه غنهضروا على واحد السيت اللي تيكونوا فيه لي كيو سي ام ديال الوورد. اذا تقريبا بحال داكشي اللي تيتحط في ليكزامان ديال الاس اس، تو لي زوبسيون سون اكسيبسيون، يعني كاع لي فيليير ديال الاس اس تدوز واحد ليكزامان في الاخر تيكون سو فورم دو كيو سي ام، تيكون فيه لي كيسيون ديال كيسيون اشوا ملتيبل وورد باوربوينت. تقريبا هادشي اللي غنشوفو في هاد السيت هذا ديال الوورد، نفس الحاجه تقريبا اللي كتحط في الكونترول فينال، ولا نقولوا نيت كاينين شي وحدين في باغ اكزومبل لون ديرنيي ولا العام الفايت في هذاك ليكزام اللي دوزنا في الاخر تحطوا دي كيستيون من هذا السيت هذا تقريبا بنفس لا فورم وما تبدلوش. اذا ان شاء الله بقاو معايا، فبعد الفاصل ونواصل ان شاء الله. اذا ان شاء الله فالسيت ديالنا هو هذا. غتمشي لجوجل، غتمشي للمتصفح ديالك جوجل ولا اي متصفح عندك، اي نافيغاتور عندك، غتمشي غدير سي 2 زي، دير سي 2 زي ريفيزيون، سي 2 زي ريفيزيون كما تشوف معايا هو هذا، وغتكليكيو عليه وهذا السيت هذا وغيطلع لكم بحال ما هكا. وغتمشيو عندك هنايا سي 2 زي، عندكم سي 2 زي ريفيزيون، وعندنا هنايا تريتمون دو تكست. نتوما في الوورد كديروا تريتمون دو تكست. اذا غتمشي للتريتمون دو تكست غتكليكي فوق منها بحال هكا وغيدخلك السيت ديالنا، غتلقاه بحال هكا. ها هو سي 2 زي ريفيزيون تريتمون دو تكست. ها هو لي زيكزامبل دي كيستيون اللي تيتحطوا في ليكزامان. هنايا كاينه 63 كيستيون. غتمشي حتى السيت غيساعدك حتى على الريفيزيون ديالك، على المراجعه، غيساعدك على المراجعه ليكزام، و غتصادف حتى في ليكزام غتصادف مع لي كيستيون تحطوا من هذا السيت هذا ولا بحالهم، ولا يكون تقريبا نفس لا فورم. باغ اكزومبل غنشوفوا شي وحدين. هنايا كاينه 63 كيستيون. بيان سور ما غاديش نديرهم كاملين، انا غير غنوريكم لا ميثود و سي افو باش تمشيو تخدموا هذا الشيء و بريباريو باش دوزو به ليكزام ان شاء الله وتجيبو مزيان. اذا l'exemple dans un traitement de texte, quelle fonction permet de restaurer une partie de texte qui vient d'être effacée par maladresse. قالك في التريتمون دو تكست شنو هي الفونكسيون اللي كتمكننا باش نريستوريو واحد اون بارتي دو تكست كي فيان ديتر ايفاسي اللي تمسحات باغ اون مالادريس. الا شفنا هاد لي شغل اللي عاطينا هنايا ولا هاد الاختيارات، كاين انولي، كوبي، سوبريمي، رومبلاسي، ريشيرشي. شي حاجه اللي تتمكننا نرجعوا بها شي حاجه اللي تمسحات. بيان سور ماشي ريشيرشي، بيان سور ماشي رومبلاسي، ماشي سوبريمي، ماشي كوبي، هي انولي. انولي تنديرو فاليدي، تيقول لك هنايا ملي تدير فاليدي تيقول لك واش عندك لا كيسيون ديالك فري، ها هي فري ولا فو. برافو، besoin d'un compétence d'information. عندك هنايا لا كيسيون فري، لا كيسيون صحيحه. ملي تكون عندك لا كيسيون صحيحه تيقول لك تيدير لك هاد العلامه هادي ان عندك لا كيسيون صحيحه. دونك كدير بحال هكا اوكي، وتيدوزك لا كيسيون 2 كما تلاحظوا معايا هنايا 2 sur 30 sur 63. جوج على 63. دابا الله دوزتي دو كيسيون على 63 وعندك الاولاني صحيح. وفي الاخر ملي كدوز هادشي كامل تيعطيك لا نوت ديالك، تيقول لك شحال جبتي، وانت من هذا السيت يمكن لك انك دير واحد التقييم لي زانفورماسيون اللي عندك، واش ني شاد ولا ما شاد حتى حاجه. نزيدو نديرو هذا dans un traitement de texte que doit-on faire pour dupliquer un paragraphe. واحد التريتمون دو تكست واش غنديرو باش ندوبليكيو un paragraphe. On le copie à l'endroit désiré, on le coupe et on le colle à l'endroit désiré, on le colle et on le colle et on le copie à l'endroit désiré, ou bien on le fait glisser jusqu'à l'endroit désiré. كاين هادي دابا نديبليكو هاد الباراغراف تنديرو هادي. باغ اكزومبل رجعت لا كيسيون، رجعت لا كيسيون اخرى. On le fait, on le fait glisser jusqu'à l'endroit désiré, on le copie et on le colle à l'endroit désiré. وكاينه حتى هادي باغ اكزومبل، كاينه حتى هادي. غير ردوا البال من واحد القضيه، راه بعض المرات ملي تيكونوا لي شغل بحال هكا راه كاينين تيكونوا
يمكن يكونوا 2 ولا 3 كيسيون ولا 3 ريبونس اللي هما صحاح، ماشي غير واحد. ما تمشيوش غتكون شي واحد بعض المرات، بعض المرات تيكون واحد اللي صحيح، بعض المرات يكونوا 2، بعض المرات 3. غتردوا البال مزيان، غنديرو فاليدي. عندك دوماج، عندي واحد من هادوك خطا، دونك مزيانين باش تشوفوا كيفاش تعطيكم ملي تيكون عندكم شي واحد خطا، شي جواب خطا. تيقول لك هنايا دوماج عندك شي جواب خطا، تما تنديرو كومبيتونس دو كور. هو ملي تدير كومبيتونس دو كور تكليكي فوق من هادي تيعطيك لا بون ريبونس، تيعطيك الريبونس ليكزاكت اللي كوريكت. هاي كنديروها تنتسناو بحال هكا، غاي افيشيها لنا، غاي يعطينا بالضبط شنو هما لي ريبونس اللي صحاح. هي تيطلع لك بحال هكا. dans un traitement de texte que doit-on faire pour dupliquer un paragraphe? Les réponses justes on le copie et on le colle à l'endroit désiré. يعني هذا هو بوحدو اللي صحيح، وهذا الشيء كامل رون، هذا الشيء كامل ماشي صحيح، ريبونس فوس. دونك مزيان باش تشوفوا نيت كيفاش تعطيك الستيتمنت اللي تيكون عندك واحد الغلط، تيكمل لك لو كور ديالك، يعني تيعطيك لا ريبونس اكزاكت وتيوريك فين عندك الخطا. وغنرجعوا للسيت ديالنا، عندك لا كيسيون 3 وغتكمل انسي دو سويت بحال هكا، تتكمل 63 كيسيون وتيطلع لك لا نوت ديالك، شحال جبتي من هاد لي كيسيون هادو. تيمكنك باش انك تشوف واش نيت ميتريزي مزيان الوورد ولا لا، وتشوف النيفو ديالك، تشوف يعني شحال غتجيب. حتى هذا تيعطيك واحد ليدي على الكونترول واش غتجي فيه مزيان ولا لا. وتيقوني بلي راه داك العام راه تحطوا لنا لي كيسيون شي وحدين من هنايا من هذا السيت، حيت انا دوزت داك العام وتحطوا لي كيسيون من هذا السيت، والحمد لله ربي ما خيبنيش، يعني جبت مزيان. يعني غتمشيو تراجعوا مزيان سميتو ديالكم الكور ديالكم وغتوكلوا على الله سيروا خدموا في السيت مزيان، ضبطوا هادشي اللي كاين هنايا، وان شاء الله راه تلقاو دي كيسيون من تخادو من هنايا. والاخرين راه الصومبل هادو تقريبا نفس الحاجه، غير الا ميتريزيتي مزيان هادو راه ما تلقاش مشكل. وما تنساوش تابوناو في لاشين ان شاء الله باش يوصلكم الجديد، وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم ان شاء الله الجديد، وباش تشجعونا نقدموا ان شاء الله حوايج اخرين ان شاء الله كونسيرنون لو وورد باوربوينت لاتيك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.